أكدت للعربية مصادر خاصة أن الكونغولي فابريس أونداما لاعب الوداد المغربي لا يرغب في مغادرة نادي في منتصف الموسم الجاري. وطبقا لمصادر مقربة من اللاعب لا يريد أونداما عقدا مؤقتا يمتد نصف موسم فقط، بل يريد عقدا يمتد إلى عامين. يذكر أن اللواء محمد بن داخل الجهني رئيس اتحاد جدة السعودي أكد للعربية البارحة أن إدارته قدمت عرضا للموهوب الكونغولي. وإلى الدار البيضاء المغربية، رشيد العلوي الناطق الرسمي لنادي الوداد البيضاوي يلتحق بنا من هناك. سيد العلوي، أهلا بك معنا، شكرا لوقتك وقبولك هذه الدعوة. أريد أن أسأل، هل تلقيتم خطابات رسمية من الاتحاد جدة السعودي بخصوص أونداما؟ أهلا وسهلا أخ. هناك بالطبع مجموعة من العروض المقدمة للاعب الوداد فابريس أونداما بخصوص الانتقال إلى اللعب بمجموعة من الأندية. نعم. ومكتب نادي الوداد الرياضي يقوم بفحص كل هذه العروض المقدمة للاعب الوداد لاختيار أنسب عرض سيقدم للنادي وللاعب فابريس أونداما. هل من بينها نادي اتحاد جدة السعودي؟ هناك نادي اتحاد جدة السعودي، ولكن كيف سبق قلت هناك مجموعة من العروض اللي جات. يعني سيد العلوي، أنا سألت تحديدا عن اتحاد جدة. أؤكد أن فريق اتحاد جدة من بين الفرق التي قدمت عروض لفابريس أونداما، أؤكد ذلك. نعم. هل هناك أندية سعودية أخرى؟ أنا إذا سمحت لي ما نعطيكش أسماء الأندية، أعتذر، لأن مكتب الوداد هو يدرس جميع الملفات. تنفضل باش ملي تكون الاشياء رسميه نعطيكم المعلومه في وقتها. نعم كما تحب، ولكن يعني اريد ان اسال ايضا يعني عن وجهه نظر مكتب الوداد البيضاوي او مجلس الاداره، وجهه نظر اداره الوداد البيضاوي. هل تريد فعلا تسريح اللاعب في الفتره الشتويه؟ هو نادي الوداد الرياضي لا يريد تسريح اي لاعب. لا يعني اقصد، ارجو ان تفهمني، اقصد اذا ما كان العرض مناسبا لكم وللاعب. هذا هو اللي قلت لك انا استاذ، وتنشكرك عليه، لانه هذا هو السؤال الوجيه. اذا كان عرض مناسب لنادي الوداد الرياضي وللاعب الوداد الرياضي فابريس أونداما، فنادي الوداد الرياضي سيجيب هذه الأندية بخصوص العروض المقدمة إليها. ولكن إذا كانت العروض غير مناسبة، ففريق الوداد البيضاوي متشبث بلاعبي فابريس أونداما. طيب جميل. بحسب مصادرنا نحن في البرنامج في المرمى وفي العربية، وكيل أعمال اللاعب نقل لنا بأنه اللاعب لا يريد الانتقال في عقد لمدة 6 أشهر، يريد عقد طويل المدى، لذلك لا يريد عقد الاتحاد السعودي. تعليقك؟ هذا تاكيد ديال المانجر ديال لاعب فابريس أونداما. انا ما يمكنليش ندخل فيه، انا تنعطيك وجهه نظر نادي الوداد الرياضي اللي هو الان عنده عقد مازال مستمر مع فابريس أونداما. العروض كلها تاتي لنادي الوداد الرياضي الذي يتدارسها، وسيجيب اللاعب وسيجيب الفرق المقدمه للعروض. فاذا كان المانجر ديال فابريس أونداما عنده راي اخر فهو حر في ذلك. جميل، شكرا جزيلا سيد رشيد العلوي الناطق الرسمي للوداد المغربي البيضاوي. أشكرك على هذه الدقائق من وقتك.